مرحبا، كيفكم يا أحلى فراشات في الدنيا كلها؟ اليوم بدي أعمل لكم تحدي، أعمل إشي كتير ذكي بالقسم هذا الكيك والبسكوت. طيب وهلأ أنا بدي عنا كيكة بالفندق هذا فندق فندق خلاص مش مهم. عندنا شوكولاتة هيك وهيها تلتين أصفر وأخضر لون، وعندنا كمان بسكوت تبع الشاي اسمه فاين ست بيتي بير، فاينست بيتي بير. طيب هلا بدي افرجيكم. وعندنا بسكوتين وبضلها توقع. هاي ليش؟ هاي هاي شكلها مش منها جدا. تقدر تعمل اي بسكوت. اكدت على هذا. وعندي كمان نوتيلا، 3 النوتيلا برا. وعندنا هدول M&M's زي الM&M's بس مع الشوكولاتة كمان. وهلا بدي أبلش أعمل. فأول شي أنا بحط البسكوت وبحط فوقيها شوكولاتة زد هي يعني النوتيلا، بس استنوا شوي بعد. طبعا أنا رحت جبت هذا زي ما حكيت لكم هني شوي جاي، رحت جبت المعلقة عشان أدهن الشوكولاتة على الحبة. بخلي أنا مش لابس بيجامة، مش لابس حتى بنطلون طلعة. خليني كنا هذا اللي مسكر. بعد أفتح علبته مسكر. طيب شو ضلي أوقفكم؟ استنوا شوي، استنوا كمان مرة شوي. هلا أنا رح جبت النوتيلا المفتوحة. أنا كنت مخبص أحكي كأنها هاي أنا صعب فتحها. خلاصة فيها بمزح فيها يعني بكفونا. تدهنوها البسكوتة صح حلوة. رح تطلع تبتي كتير زي كده. دلوقتي مش الدهن عملت بس القطع وحطيت هيك زي البرجر. هيك لحمة، بس برجر فيه لحمة. خيالة ما بدهنوهاش كتير عشان كفو كمان اللي كان فيه عندكم. تعبت. أنا هلأ ألعب بالماء أنا وأخوي عشان آخر يوم عيد، اليوم السبت. خلص أنا برجع بدهن. وضلت تيجي علي الشوكولاتة. لا امزح. استنى حبيت الدهن سكري. هاي انتهينا منها الشوكولاتة. فلو بدي أفرجيكم شكل الدهن. أول شي لما دهنت أنا هيها الأطراف ما قدرتش أنا كل إشي بس بتوسخ أدخل فاينة. استنى قعدت أنا بس بالفاينة. عندي فاين كان معطر صار انثبت. يلا هلا بدي ارجع. هلا برجع. هلا بتجيبوا واحدة تانية زيها تحطوها فوقيها زي هيك وبتفتحوا حبة من هدول. هاي واحدة مش 2. جبت 2
هيك واحدة عشان الكيك واحدة عشان الشوكولاتة. هاي أنا سكرتها، شايفة؟ حطيت جوات الشوكولاتة وسكرتها تطلع مساكة. شايفة تطلع مساكة. خلص انتو كيف فكركم تحكولي؟ خلاص دول انهم فاتحينها شوي عشان نعرف من وين نفتح، عشان هيك هلا بتنزلوها عشان تلحسوا اللي جواتها انتو. ياي ما احلى شكلها صار. استنى. يا شكلها حلو. استنوا لوجه. بدي اكل الباقي عشان حرام الكذبة. منك مش السلام. السك بيكونش فيه سلام. لا في طبعا. في كتير ناس على فكرة بيصوموا بدون ما يكون في رمضان. هلا أنا خلصت تبعتي. طيب أحط عليها الإم&امز هي شكلها. لسه أنتم فاكرين هيك دهن صح؟ بس لا هي مش دهن. أنا رح أفرجيكم إياها وأصور لكم إياها، بس لما أخلص الفيديو بصور لكم إياها وحط لايك ماشي؟ تنسى لما أخلص الكيكة ولا بجيب حبة الإم&امز. أو هو عاد بحط هاي واحدة هيك من فوق طرف هيك بطلع بشاهي شكلها تطلع. لا أفرجيكم شكلها. حبيت شوكولاتة حتى هيك. هاي هلا أنا نلعب. هاي شكلها. استنى هيها حلوة عجبتكم؟ هلا نيجي لفقرة الكيك. ولا نجي فقرة الكيك آخر إشي بصورهم التنتين مع بعض نفس الصحن ماشي. والله ما راح تكيف على شكلها، فأنا قدم القناة على اليوتيوب حنزلها على اليوتيوب عشان كل أحد يحب قناتي. 100 لايك 500 لايك ماشي. طيب هلا بدنا نعمل الكيك. ماشي. هاي الكيكة صح. هاي نسيت هاي للكيكة. هذا البسكوت هذا تبع الشاي للكيكة. هاي بفتح الكيكة. هاي حبيتها هاي فكرت. هاي الزبالة تبعتي كبيرة. لازم ايش هيك. خلاص صبت حالي. لازم اسكر شوي بس غرفتي. سكرت غرفتي مشان اخوي ما يفوتش علي اجب بس الدنيا. افرجيكم شكل الكيكة. هيها ماشي. تعالى دي بالزبالة كبيتها. هنا السود هنا الفن وهنا الفن. طيب هلا بدي أعمل كرتونة من الكيكة. أوبا هلا بحطها كمان هاي. طيب ليش ما عملتوش من أول يا أخي؟ أنا انتو أنا. طيب هاي شكلها زي ما فرجيتكم حكيتلكم. ايش فيه؟ ضحكوا علي. ليه؟
لا أنا طفشانة. نزعل على إيدي. خلاص مش مهم. طيب وهلأ بخلي الفاينة هيك أو بقطع. ها شو رأيكم أقطعها أحسن؟ لا خلاص بخليها. طيب وهلأ بدي أدهنها الشوكولاتة. ما هي الشوكولاتة بس هي لا ما فيش فيها شوكولاتة الموضوع. صح لا فيها فينتو. هي من وين تابعت الفتحة؟ هي الفتحة من هون. شو هناك راح تفتحي هناك عشان تحطوا على الكيكة زي كده. استنى شوي. لما ماما بتحكي لي خبر رح تعمل أشياء خبابيصة، بس أنا مش أعمل هاليوم أشياء خبا. من زمان والله كانوا أشياء حلوة صورتهم لخالي والله حكالي كتير حلو بالبرنامج الطبخ. عشان هيك أنا سويت لكم برنامج طبخ عشان يعمل لي في هذا القناة على اليوتيوب. هلا أنا كتير حطيت هيك خليها شوي بس أحط. هاي بسكوتة أو وقعت هلا أنا بدي حبيت الدنيا بالبندق والشوكولاتة. أنا بسمي الشوكولاتة على اسمائي، الاسم اللي بحبه يعني. فينتو قال بدهم عصير فينتو أنا جايبة. ماشي هاي وقعت بظبطها. هلا بدي ما في ساتمة. ولاد عمي دايما بوسخوا. نعم. الصح بغسلها عشان ما تتوسخ. نغني عشان برا محطوط هاي هنزين ويارا عينا على الباب. يا هي من وين نزلت؟ خمس مسكة. هلا بدي أجرب حبوب. أحمر وأسمر. هذا هيك الألوان بس أحمر صح. هذول الألوان حلوين. هديك حطيت عليها زي هذا اللون بس هاي هاي على الآخر. شو رأيكم؟ هلا آخر إشي قسم البسكوت. هلا أنا خلصت طالعين البسكوت أحط على دي. هلا لكن هلا أخذ بسكوتة واحدة. هي نسيت أنا برجع أجيبها. أنا نسيت وحط ما دهنتهاش كلها. شو أعمل؟ خلاص توقفولي. طيب بتحط شوكولاتة نص الكيكة ماشي فوق الشوكولاتة اللي انتو حطيتوها ماشي. بترجع بتدهنوا الشوكولاتة من نوتيلا ماشي. بس حالي لا انسى من المعلقة. قربت اوسخها بس ما وسختها بس قربت اغسل. هلاك انا هيك صار لي. انا بكترش عليها مش بعبيها شوكولاتة.
أخوي قاعد بيلعب مش عارف شو بزمر، ممكن هذا كلبي بزمر أو بابا اشترى له إشي بيزمر، مش متذكر أنا. طيب يي حبيت الدنيا. هلحسهم بسرعة. لا معبوش كل إيه المعلقة. ضل أفرجيكم بس شكلها على خير. حط الحبة على الكدالة. أنا شوفوها بس لسه ما دقتوها ولا شفتوها، شوفوها ودوقوها مثلا اعرضوا الكلام خبر. إذا حلوة أنا راح أفتح إن شاء الله قناة جديدة. هلا أنا خلصت بدأ أفرجيكم الإشي اللي عملته. ترى هايها شكلها النهائي. حلوة عجبتكم؟ هايها إذا أنتوا شايفينها منيحة ماشي. ومع السلامة. زي ما حكيت لكم تنسوا اللايك. يا أحلى فراشات. باي.